Coucou mes princesses، واش راكم؟ صحة رمضانكم، رمضانكم بالصحة والهنا ان شاء الله. نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة وانتم تشاهدوا في هاد la vidéo. Alors mes princesses، اليوم جبت لكم تحلية خفيفة ظريفة غير بال flan برك، والديكور يكون اختياري، donc ماشي لازم ديروا الديكور كيما انا. المكونات الاساسية هما زوج مكونات فقط اللي هما الحليب وال flan. Alors mes princesses، واش نسحقو؟ نسحقو في كاسرونه نديرو نص ريتله تاع حليب، نديرو عليها le flan choco. انا هنايا ما كانش عندي flan choco، حساب لي كان عندي finalement للزوج vanille. Donc واش درت؟ زدت عليهم ملعقة نتاع شوكولا هكذا باش يولي لي flan choco، mais ما يجيش vraiment choco كيما كي ديروه choco، le flan original هكذا choco، بصح بنتها تجي تهبل. Donc voilà، كيما قلت لكم، في كاسرونه نديرو نص ريتله تاع الحليب، paquet نتاع flan اللي يندار في نص ريتله تاع الحليب، paquet صغير، زدت عليه ملعقة كبيرة نتاع chocolat à tartiner Optilla. رايحة نخلطهم très très bien، نديرهم فوق النار حتى وين يطيب لي le flan ديالي، ومن بعد نجيب les verrines. انا les verrines البنات درتهم هكذا في هاد الطباسه. نتوما شوفوا كيفاش قلبتهم. نتوما اذا عندكم هادوك les moules اللي جايين فيهم هادوك les trous هكا كبار، تقدروا تحطوهم في les moules. Donc voilà، نفرغو كيما راكم تشوفوا ونخليه de côté حتى وين يجمد لي vraiment، يعني هذاك le flan يشد روحو تماما. نزيد le flan vanille كيف كيف فوق النار حتى وين يطيب. بعد ما يكون هذاك ال choco vraiment حكم روحو، نزيد عليه هذاك le flan vanille. Voilà، ونحطوهم برا حتى وين يتجمدوا لنا، تروح لهم هذيك سخانه، ومن بعد باش ندخلوهم في فريجيدير. هنايا البنات attention، les verrines تاعكم تكونوا غسلتوهم ولا يكون فيهم الماء وتجو تحطوا فيهم directement le flan سخون، رايحين يطرطقوا لكم. Donc voilà، تحليتنا راهي واجدة. كيما قلت لكم زوج مكونات فقط. شوفوا الطبقات كيفاش يجوا شابين، يعني ماشي كيما اللي تعودنا عليها. Flan version جديده، تقدموه تحلياتكم، سهراتكم رمضانيه عفوا، تقدروا تقدموه même لضيافكم. كيما قلت لكم ديكور جديد. نتمنى ان شاء الله هاد التحلية تكون عجبتكم، تجربوها، وما تنسوش تخلولي في التعليقات. وما تنسوش البنات la page انستغرام تاعي اللي هي amiraber.officiel، راني كل يوم active معاكم، ندير لكم des recettes. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة صحة.